إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق.
فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق، ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق، وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق، ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق، وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق، ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق، وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق،
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق، فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق، فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق، فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت